قانونجي البارح نحكي مع طفله، هاي التو لا جاوبتني، ها. والله ما تاكل bloc. بالك صارت لها حاجة خايبه؟ شنو؟ ولا تريفس خايفة لما تنجحش في concours، ولا هرموناتها داخلين بعضهم مش حامله التليفون. الفصل 33 من الدستور يقول: المتهم بريء الى ان تثبت ادانته. حتى في ديننا يقولوا اجتنبوا كثيرا من الظن. باهي، فما طفله اخرى نحكي معها. ياك تحكي مع برشا بنات؟ مالا نحكي مع برشا اولاد. باش بيها الطفلة كي تضحك للناس الكل تقول تبزنس. يا اخوي الغالي، الطفلة اللي تضحك للناس الكل تنجم تكون طبيعتها تحب الناس. صاحبك اللي ما يحبش يسلف فلوس مش معناتها مشحاح، ينجم يكون عنده مسؤوليات مادية مخوفته. صاحبكم اللي ديما يجبد بيكم في كل خرجه نجم يكون عنده anxiété، يتعب كي يقابل برشا ناس، ما يراش فيها تفرهيده كيفكم. نحبك تعرف اللي كل ما تقرا الباهي راك قاعد تحترم في روحك، تحترم في غيرك، وتحافظ على stabilité في حياتك، خاطرك انت انسان ما تحرككش الاحاسيس والشك، تحركك الادلة الواضحه، على خاطر بالنسبة ليك المتهم بريء حتى تثبت ادانته، اما وقت تثبت عن حديث اخر. ابعث الفيديو لصاحبك باش تكونوا الزوز متفاهمين على نفس ال principe.